وشوف، انت عارف دابا جاية كاس افريقيا ان شاء الله. اول حاجة اللي بغينا نفرحوا الشعب bien sûr مغربي اللي كيستنى كاس افريقيا. ما غاديش تكون سهله، بالحق اللي نقدر نقول انا عارف الدراري ديالنا غيحطوا الجهد ديالهم باش ان شاء الله يفرحوا البلاد. سي وليد، هذا ال trophée ديال اليوم لمن كتوجه بالضبط؟ لا، اول حاجة لسيدنا، الله ينصرو. الصراحة ال vision، الشوفه اللي عنده اما على البلاد، اما على l'Afrique، اما على الكره و la jeunesse ديال المغرب، كيعطينا كل شيء باش نشعو. وبغيت نقول شكرا حتى الرئيس ديال الجامعة واللاعبه bien sûr، هما اللي كيعطيو كل شيء، والشعب المغربي اللي سنى اما في كاس العالم وما ديما كيستناو منا ديما le maximum. وبغيت نقول لهم شكرا surtout على الحب اللي عطاونا مور Coupe du Monde اللي دوزنا معاهم، عمرنا ما غاديش نساو. بالحق خصنا نكتبوا شي حاجة اللي جديده، نساو هذا الشيء ونزيدوا لقدام ان شاء الله.